انا عارفة بقى ان كل ام فينا بقى الايام ديت بتكون دماغها شغالة في الف حاجة، ما بين مصاريف والبيت والاكل والشرب وطلبات الولاد، وفوق ده كله ان احنا داخلين على موسم المدارس ومصاريفها اللي هي بتزيد مع كل سنة. وانا عايزة اقولك انا زيك كده بالظبط. عايزة اقول لكم يا بنات مضغوطة وبحسبها وبفكر كل جنيه هيروح فين، وايه اللي لازم اجيبه وايه اللي ممكن ما استغنى عنه او ان انا اجله. علشان كده انا قلت طب وليه ما تيجوا نخفف على نفسنا انا وانتم، ومش لازم دخول المدارس يبقى معناه ضغط وديون وقلق كل يوم. لكن انا النهارده جايه لكم بافكار وتجربه من بيتي ان شاء الله تساعد كل ام على ان هي تستعد للمدارس بشكل اهدى واوفر، من غير ما تحس ان هي مقصره في حق بيتها وولادها، وفي نفس الوقت من غير ما تضغط على نفسها وتحمل نفسها فوق طاقتها. عايزه اقول لكم انا مؤمنه جدا ان كل حاجه في حياتنا يا بنات مربوطه ببعض. لما تكوني داخله بقى المدارس وانت مديونه وانت مضغوطه وانت مش منظمه مصاريفك، هتفضلي طول الوقت حاسه انك بتجري ورا المصاريف. لكن تعالي انا وانت دلوقتي نقعد مع نفسنا ونعرف اولوياتنا، ونعمل جرد كده للحاجات اللي موجوده عندنا، ونشوف ايه اللي ناقص نشتريه بس. هتلاقي الدنيا بدأت تهدى معاكي واحدة واحدة. فخلونا النهاردة نجهز كده للمدارس بالعقل، من غير ما نضغط نفسنا، بالتدبير مش بالحرمان. بصراحة يا بنات الدنيا بقت صعبة قوي، والمصاريف بقت عالية، والأسعار بقت تقيلة جدا. فليه نشتري حاجات أصلا هي موجودة عندنا وينفع ان احنا نستخدمها، وفي نفس الوقت تقدر تكمل معانا؟ فخلينا نخفف على نفسنا شوية كده. ولو أول مرة تشوفوني حبايب قلبي، معاك أختكم هبة. اتمنى ان القناه تعجبكم والمحتوى يعجب حضراتكم. ما تنسوش يا بنات بقى اللايك الحلو من ايديكم، ويا رب كل اللي تضغط لايك وتكتب دعاء او كومنت يعني يا رب يرزقها بزيارة الحبيب المصطفى انا وهي يا رب جمعا، اللهم امين. صلوا على النبي يا بنات ويلا وخلينا بكده نبدأ. انا اول حاجة يا بنات فتحت الحصالة، وانتوا عارفين ان كون الهدف بتاع الحصالة يعني بس يعني الظروف بتتغير، فالهدف ان انا اجيب بيهم حاجات يعني لولادي، الكتب والكلام ده كله. هما طلعوا 874 جنيه بالظبط. المبلغ مش وحش الحمد لله، فضل ونعمة، كملت عليه حاجات بسيطة. فطبعا يا بنات انا جبت بقى بيهم الكتب. انا عندي مرحلتين، مرحلة رابعة ابتدائي ومرحلة تانية ابتدائي. جبت طبعا بقى كتب الخارجية بتاعت رابعة ابتدائي كلها، الأضواء، العلوم والدراسات، الدراسات الأضواء والعلوم سلاح التلميذ، والعربي طبعا الأضواء. طبعا كل كتاب والله يا بنات ما يتراوح بين 190 195 189 يعني بيتراوح كده. يعني دي الرينج اسعار الكتب، يعني هو دي الاسعار اللي فاجئتني الحقيقه. وجبت كتاب واحد بس يا بنات لتانية ابتدائي، ان شاء الله هجيب لها بقيه الكتب، بس قلت يعني ايه امشي الدنيا دلوقتي، وواحده واحده كده هجيب لها بقيه الكتب بتاعت اولى ابتدائي، قصدي تانية ابتدائي. تمام. طيب يعني عايزه اقول لكم المبلغ سندني شويه. فطب انا لو ما عنديش بقى، لو انت من الناس اللي ما عملتيش حسابك على دخلة المدارس، او مش محوشه حاجه او عامله حاجه، هقول لك برضو تعملي ايه. جبت لهم برضو شويه كشاكيل كده علشان خاطر نذاكر فيها، ولكن يعني على دخلة المدارس هبقى اجيب لهم الادوات بتاعتهم، الحاجات اللي مطلوبة يعني منهم وكده. وجبت لهم كام قلم جاف، على كام على قلم رصاص يعني، واستيكة وبراية، بحيث ان يمشيني الايام دي. طيب عايزة اقول لكم كمان يا بنات ان احنا عايزة كل ام دلوقتي معايا بتسمعني دلوقتي تجيب ورقة وقلم وتكتب الالتزامات كلها اللي مطلوبة، وبعدين بقى تدور بقى في الدولاب، في حاجة ولادها، في المكتب، في الأدراج، فتشوف ايه اللي موجود عندها، وتبدأ ان هي تعمل عليه علامة صح. انا الحمد لله يا بنات لقيت الشنط بتاعت بناتي موجودة وحالتها كويسة جدا، وانا اصلا كنت شاريها بفلوس يعني بمبلغ كبير، وكانت ماركة يعني. فطالما الشنطة موجودة ولسه حالتها كويسة ولسه حالتها حلوة، خلاص انا هشتري ايه يعني؟ هشتري ليه مثلا شنط جديدة لمجرد ان هي سنة دراسية بدأت جديد؟ لا. فانا عايزاك انتي كمان تعملي كده. شوفي الشنطة اللي معاكي، لو عايزة سوستة تتعمل، لو عايزة حتة تتخيط، لو ينفع ان الطالب يروح بيها المدرسة وحالتها كويسة، ليه لا؟ ليه ما نكملش؟
بيها، والمبلغ اللي احنا هنجيب بيه شنط نجيب بيه حاجة تاني او يسد احتياج من ناحية تانية او حتة تانية. يعني ليه لا؟ عندهم دول يا بنات السنادة دي كانت مع ساجدة بقالها 3 سنين، والتانية برضه بتاعت مليكة، فخلاص هي محطوطة في درج المكتب، فالحمد لله هي موجودة، فمش هجيب يعني، اللي موجود هلاقيه. فأنا متأكدة ان كل أم لو دورت في حاجة ولادها هتلاقي حاجات كتير قوي هي ما كانتش عاملة حسابها، وكانت ممكن تقرر حاجة يعني. فأنا عايزاكي تدوري وتشوفي اللي موجود، وبعد كده بقى تكملي على الحاجات اللي ينفع ان انت تكملي بيه عادي، ينفع عادي. وما تقوليش ان ابني داخل سنة دراسية جديدة او بنتي فانا لازم اجيب شنطة جديدة، لا. يعني كل حاجة اللي تنفع تستخدميها، واي حاجة موجودة لسه تنفع فاعملي دوت، مفيش مشكلة. كمان عايزة اقولك اي حاجة متوفرة عندك ولسه هتنفع حطي عليها علامة صح، بعد ما تكتبي كل حاجة ناقصاكي حطي عليها علامة صح، زي ما انا عملت كده، واقول خلاص دي كده اتوفرت من عليا. بعد كده بقى اهو الشنطة هي بنات الحمد لله حالتها كويسة جدا، هي بس عايزة تتغسل لاني بقى لها فترة يعني ما اتغسلتش. فزي ما انتوا شايفين كده هي شكلها حلو قوي وشكلها شيك، هي بس كانت السوستة بس تاني سوستة عايزة تتركب، اللي هي المجرى بتاعت السوستة بس، فهو ده اللي انا هعمله يعني. وبعد كده هغسلها غسلة نظيفة وهكمل بيها السنة الدراسية بتاعتها عادي جدا يا بنات، طالما الحاجة ينفع ان انتي تلبسيها لابنك وحلوة وكويسة مشي الدنيا بيها مفيش مشكلة. بصوا انا هنا بوريكم هي من جواها ووتر بروف وكانت حلوة قوي، بس هي السوستة هنا اهي زي ما انتم شايفين هي عايزة بس تتركب. فانا السنه اللي فاتت كمان يا بنات عايزه اقول لكم لما كان اللانش بوكس بتاعهم موجود وكان حلو وينفع يستخدموه، والله يا بنات انا ما جبته، انا خليتهم يستخدموا باللانش بوكس اللي موجود. فالسنه دي ان شاء الله هجيب لهم لان خلاص هو استهلك وما عادش ينفع يعني. كمان يا بنات الشنطه بتاعت اللانش باج انا جايبه الشنطه ديت معاها الحاجه بتاعتها اللانش باج الحراري وكده، زي ما انتوا شايفين بسم الله ما شاء الله حالة الشنطة كويسة، فخلاص هنمشي الدنيا يعني بيها. المقلمة يا بنات بجيبها برضو مع الشنط، عايزة اقولك لان ساعات كتير اوي الشنط بتكون جاية معاها المقلمة واللانش بوكس بتاعها، فده بيوفر عليكي كتير. النهاردة يا بنات انا لما بشتري الكتب الخارجية ببص كده على المقالم لقيت الاسعار بتبدأ من 195 لحد 200، فكمان 150 و65 جنيه مقلمة اصلا ما ترضيش تشتريها ب10 جنيه. فالموضوع الاسعار بقت عالية اوي السنة دي، فانا مصدومة يعني، فاسعار المقالم بقت غالية. فلو عندك فليه لا، لو عندك شوفي الحاجة اللي موجودة عندك واعمليها. وزي ما انتم شايفين المقلمة بسم الله ما شاء الله اللهم بارك حلوة، فخلاص همشي الدنيا بيها. وكذلك برضو هعمل نفس الكلام مع اختها التانية، الشنطة برضو بثلاث الحاجات بتاعتها، معاها اللانش بوكس بتاعها ومعاها كمان اللانش قصدي باج، ومعاها كمان المقلمة بتاعتها اهي وتنفع، وكنت مشترياها برضو حلوة وكانت خامتها كويسة، فقاعدة معايا بقى لها 3 سنين اللهم بارك حلوة قوي وينفع تستخدم يعني، فخلاص هنمشي بيها الدنيا. فانا عايزاكي برضو تعملي كده، تشوفي الموجود عندك تكتبيه بالظبط وايه اللي ناقص وتعملي كده. ودي من اكتر الحاجات اللي ممكن توفر معانا في مبلغ محترم، لان ساعات كتير قوي احنا بننزل نشتري من غير قايمة، من غير ما احنا هنكون كاتبين ايه، فهتبقي مضغوطة وهتبقي بتلبي كل احتياجات ولادك، وممكن تصرفي مبلغ كبير من غير ما تجيبي كمان حبة اساسيات كده انت مش واخدة بالك منها. فعايزاكي تنزلي وتكتبي كده قايمة قبل ما تنزلي عشان تعرفي ان انتي هتجيبي ايه وتشتري ايه. اقلام رصاص، اقلام جاف، عايزة تشتري حاجات كشاكيل كراريس، الكلام ده كله لازم تكوني كاتباه. بعد كده بقى نيجي لزي المدرسة، يعني ده كمان انا بعمل فيه جرد، يعني حتى زي المدرسة يا بنات زي المدرسة، فانتي لسه لو هو ينفع خلاص هتستخدميه. طب لو التيشيرت كويس تمام مش لازم اجيب كام تيشيرت عليه، لا. طيب لو التيشيرت عايز يتغير عادي ممكن اجيب تيشيرت جديد على اللي موجود يمشي الدنيا برضو. لو البنطلون حالته كويسة يكمل فكملي. لو حاجة بقى مستهلكة جدا ما بقتش تنفع خلاص ساعتها لازم اجيب بدلها.
لو عندي اطفال، طفل اكبر من طفل او حد اكبر من وطفل اصغر والحاجة دي بتاعته تنفعه، فطبعا استخدميها مفيش مشكلة خالص بدل ما تشتري جديد. لو كل بقى بنتي داخلة مرحلة تعليمية جديدة مختلفة، فخلاص لازم تجيب حاجة اساسية، هنجيب المطلوب بس. كمان علمي ولادك يعملوا كده. وكمان انا هنا زي ما انتوا شايفين انا كنت كاتبه كل حاجه ناقصاني وكل حاجه موجوده، يعني كتبت كل حاجه وكنت بشوف. يعني مثلا زي الشنطه اروح عامله عليها علامه صح، عندي مثلا الكتب الخارجية اروح عاملة عليها صح، الحذاء اللي موجود وحالته كويسة ولسه مقاسه مناسب خلاص يكمل معانا مفيش مشكلة. لكن لو اتبهدل او مقاسه صغر او مش مناسب لمدرسة ساعتها نجيب واحد جديد. ايه المشكلة؟ انا مش هدفي هنا ان انا اوفر باي شكل وخلاص يا بنات، انا عايزة اقولك هدفي ان انا اوفر في الحاجة اللي تنفع تتوفر فيها، لكن الحاجة الاساسية اللي ولادنا محتاجينها فعلا لا دي لازم تتجاب. بالنسبة للكتب الخارجية بالنسبة لي طبعا جبتها، فدي من الحاجات الأساسية بالنسبة لي، خصوصا أنا قررت استثمر في تعليم ولادي فخلاص أنا جبتها الحمد لله. يمكن علشان كده كنت بحوش الفترة اللي فاتت في الحصالة زي ما قلت لك. فابدأي لو انت مش عاملة حاجة ابدأي واعملي حصالة، حطي حتى لو فيها 5 و10 جنيه هتعمل معاكي مبلغ حلو. ما كنتش متوقعة ان في الفترة القصيرة دي هعمل مبلغ 874 جنيه، فالحمد لله كل حاجة فضل ونعمة. طيب هنشوف الأول ايه المطلوب اللي في المدارس محتاجينه وبعد كده نشتريه. بالنسبة للكشاكيل والملازم لا أنا عندي نصيحة، مش لازم تشتري كمية ضخمة من أول يوم مدرسة. يعني لو بنتك محتاجة مثلا عدد معين من الكشاكيل ابدأي جيبيها، بدل ما تجيبي كشاكيل بكميات اكبر وهتكون موجودة في الدرج فانتي تستخدمي الفلوس ديت وبعدين يا ستي لما تحتاجوا تجيبوا تاني. نشوف المدرسين مثلا طالبين ايه ونكمل، لان ساعتها نشتري الحاجات كتير جدا ونكتشف ان هي في جزء كبير منها موجود كده في الادراج وولادنا بيبهدلوا فيه مش حاسين بقيمة الفلوس اللي انتوا جايبينها. فطبعا خليكي جيبي اللي انت تقدري تستهلكيه بدل ما تستهلكي الميزانية كلها من اول اسبوع. قسمي مصاريفك على مراحل، لازم قبل المدارس تجيبي ايه وتعملي ايه، اللي ممكن يتجاب وايه اللي بعد الدراسة ممكن يستنى، واللي عندي فعلا انا هستخدمه بدل ما هشتري واحد غيره وهكرر اللي عندي. ممكن استغنى عن حاجات وحاجات تستنى. كمان الغيارات الداخلية يا بنات طبعا دي من الحاجات الاساسية ما فيهاش توفير خالص، يعني على حساب احتياج الطفل لا احنا مش هنوفر في احتياجات ولادنا، لا لو ناقص غيارات هاتيها مع كل دخلة مدارس. الحاجات اللي لازم تكون موجودة عندك فعلا طفل محتاجها مفيش مشكلة هاتيها. لو كاوتش مش حلو وحالته كويسة مش حالته كويسة هاتي للطفل، ما بقولكيش ما تجيبيش، لكن بقولك بصي على الحاجة. مش معنى كده ان انت تعملي قائمة كبيرة وتجيبي اغلى الحاجات، هاتي كل بند على حسب اللي معاكي والحاجة اللي تناسب امكانياتك وتكون كويسة ومريحة برضو وتتحمل من غير ما تدخلي نفسك وتدخلي نفسك في مصاريف اكبر من المستطاع واكبر من طاقتك. هو ده كان هدفي يا بنات. عامله ورقه وقلم وتعالوا نبدا انا وانتي سنه جديده مختلفه، هنشوف اللي موجود واحتياجاتنا، والمهم بس يا بنات هو اللي نشتريه. ما تشتريش للمدارس وانتي متوتره وانتي مستعجله عشان تاخديش ولادك وابداوا ان هم ينقوا في حاجات السبلايز، الحاجات الكتير قوي اللي بتبقى فيه فرشات كتير قوي محطوطه وانا عايز ده يا ماما وده يا ماما، وتتفاجئي بالرقم بقى، تتفاجئي بتدفعي تلاقي نفسك دفعتي بال1000 وال2000 وال3 على شويه كراريس واقلام. فانا عايزاكي الناقص بس اللي لازم اجيبه، اللي موجود عندي اعمل عليه علامة صح، اكتب ورقة قبل ما انزل واشوف اللي يستنى، وبعدين الحاجات الاساسية هي دي اللي تتجاب. لما بنزل من غير قايمة ممكن ارجع البيت بلاقي حاجات كتير قوي، اسألوني انا. بدل ما تسرق خلاص بقى تلاقي نفسك صرفتي مبلغ كبير والحاجات الاساسيه ناقصه، فهتضطر ان انت تجيبيهم بالديون. فانا مش عايزه كده، عايزاكي السنه دي تتعاملي مع تجهيزات المدارس بطريقه مختلفه خالص. مش عايزه اقول لازم اجيب كل حاجه جديده، مش عايزه اقول الكلام ده، احنا كلنا ظروفنا مختلفه. مش عايزاكي تبصي للفيديوهات الكميات المشتريات اللي احنا بنشوفها والحاجات دي كده، لا طالما قادره تجيبي هاتي، مش قادره تجيبي الحاجات الكويسه واللي قد المستطاع بتاعي.
في واحدة تقدر تشتري لولادها كل حاجة جديدة، ربنا يوسع عليها ويبارك لها وفي ولادها وفي مالها ويبارك لها في بيتها. وفي واحدة ظروفها أصعب ممكن تستخدم الشنطة بتاعت السنة اللي فاتت، الزي لسه كويس هتستخدمه. مش معناه ان هي مقصرة خالص، بالعكس دي معناه ان هي بتدبر وتحاول تعمل الأفضل لولادها بالإمكانيات اللي موجودة. وأنا شايفة ان ده مش حاجة تقلل منك خالص ولا تقلل مننا، بالعكس دي حاجة نفتخر بيها في يوم من الأيام. وفي الآخر يا بنات أنا عايزة أقول لكم إحنا مش محتاجين نجيب حاجات جديدة، لا، علشان ولادنا يبقوا مبسوطين. المهم ان هم يدخلوا المدرسة، مش محتاجين حاجة وحاجتهم موجودة، واللي نقدر نجهزه لهم من غير ما نضغط نفسنا بالديون والضغط فوق طاقتنا نعمله. انا السنه دي هحاول اعمل كل حاجه بالراحه، وهجيب الكتب وهكمل الناقص من الادوات، هجيب الكاوتشات اللي انا محتاجاها، هجيب الغيارات الناقصه والحاجات اللي موجوده عندي ولسه تنفع هبدا ان انا استخدمها. عايزه اقولك التوفير مش بخل ولا التدبير حرمان، التوفير انك تعرفي اولوياتك وتعرفي امتى تشتري ايه وامتى تقولي عندي وامتى تقولي مش محتاجه اشتري. ربنا يبارك لكم جميعا في اولادكم، وربنا يبارك لكم في أولادكم، ويا رب يعينكم على كل يعينها وكل أب على مصاريفهم، ويقدرنا يا رب نديهم أحسن حاجة ونقدر نعمل لهم كل حاجة على قد إمكانياتنا البسيطة. ولو انتي لسه بقى بتجهزي قوليلي في التعليقات ايه أكتر حاجة الأسعار فاجئتك السنة دي، الكتب ولا الشنط ولا الأدوات ولا الزي المدرسة ولا ايه؟ طبعا الزي لسه ما طلعش. أنا يا بنات بالنسبة لي أكتر حاجة فاجئتني هي أسعار الكتب. و خلينا كده نتبادل الافكار ونساعد بعض ونخفف على بعض. ربنا يجعلنا يا رب سند لبعض انا وانتم يا رب، اللهم امين. شكرا لكم يا بنات، وكل سنه وانتم طيبين، وكل سنه وانتم اولادكم ناجحين وبالتوفيق يا رب ليكم وليا يا رب. وربنا يبارك لكم في اولادكم ويا رب يجعلهم يا رب ذريه صالحه ويجعلهم منهم متفوقين، ويرزقنا يا رب نجاحهم وفلاحهم يا رب، اللهم امين، ويعوضنا فيهم. واشكركم جدا ان انتوا وصلتوا معايا لحد هنا. بحبكم في الله، شكرا وبشكركم يا اغلى واحن خلق الله يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.